ابيض. اي شوف فيه شوي اختلاف. نعم اغمق ذي شوي. اي نعم، والخطوط تختلف. هذا الحين الجح بنجربه ومعانا لجنة تحكيم. الحين نبدأ الجحة الصفراء يلا اللي داخلها اصفر. تسوي فلح ولا شلون؟ صدق خبرة قاصقر ما شاء الله عليه. ما شاء الله الله ما شاء الله تبارك الله. هذا الجح الاصفر. خبره ابو كامل. ما شاء الله بدون نوى بعد. وهذه الاصفر داخل احمر. قصة احترافي ما شاء الله. شوف الشكل. عاشق يوم. هذا دينا بنشوف شلون يشقلونه. وهذا جعفر داخلها ابيض ذي. اي نعم، عينه جديده. ما شاء الله ما شاء الله. هذا داخل ابيض، عينه جديده، مستوي ذا. ها الله ما بعد نجربه. الحين نفتح ذي. هذا يا ابو علي البرتغالي. ها برتقالي. نعم الحين نشوف. الله ما شاء الله. ما شاء الله شوف في اختلاف. اغمق. وهذا هو الجح